الطيبون لا تتغير صفاتهم حتى لو تغيرت أحوالهم، فالكريم يظل كريما حتى لو افتقر، والمتسامح يظل متسامحا حتى لو ظلم. بعض الوجوه جميلة حتى في عتابها، وبعض الوجوه مريبة حتى في ابتسامتها، فالجمال ينبع من أعماق النفوس، لا علاقة له بتقاسيم الوجه. من اعتاد أن يوزع الورد فسيبقى شيء من العطر بيده، ما دمت تفعل الخير سيصلك أثره، إن لم يكن في الدنيا فسيكون في الآخرة.